السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الدرس من دروس التوبوغرافي باسيف. الدرس ديال اليوم غادي يكون على لامبلونطاسيون ديال واحد البونت. كيف ما كتعرفوا بلي هاد لامبلونطاسيون ديال البونت كتحط لينا بزاف، يا اما في التيوريك او لا في البراتيك. حنا غادي نعرفوا بعدا اول حاجه كيفاش كنجبدوا لا بونت، يعني مثلا كنلقاو واحد الحاجه، مثلا كنلقاو بونت ديال 5% ولا 10%، فهمتي؟ خصنا نعرفو كيفاش بعدا منين جايه هاد 10% وهاد 5%، خصنا نعرفوها منين. كاينه واحد القاعده كنجبدو بها هاد سميتو هاد البورسونتاج هذا. اشنو هو؟ كنجيبو بي، اشنو كتسوى ليها هاد بي؟ كتسوى ليها دلتا اش ديفيزي بار بي فوا 100. ياك؟ يعني مثلا هي عندي انا واحد واحد البوان هنا، واحد البوان هنا، نعتبر مثلا الزد ديالها هي 10 والزد ديالها هي 12 مثلا. ياك؟ يعني انا باش نعرف الدينيفلي ما بين اونتر هاد جوج ديال لي بوان، وديك كبيره ولا صغيره. ياك؟ يعني الدينيفلي هنايا هو شحال؟ هو جوج، فهمتي؟ الدينيفلي هنايا هو جوج، و هنايا نعتبروها 100 متر. انا باش كنقول لك عاد باش بدا نجبدوها نديرو ابليكاسيون نيميريك هنايا، اش غتعطيني؟ غتعطيني جوج على 100 ديفيزي بار جوج مقسمة على 100 نضربها في 100، اش غتعطيني؟ ملي تمشي معايا غتعطيني جوج، يعني 2%. اشنو كتعني ليا هاد 2%؟ كتقول ليا بمعنى اخر بلي راه كنمشي واحد 100 متر وكنطلع بجوج متر، فهمتي؟ على حساب الوحده اللي عاطيني. مثلا عاطيني السنتيمتر هنايا ولا سنتيمتر، يعني كنمشي 100 سنتيم وكنطلع بجوج سنتيم على حساب انا الوحده اللي عاطيني، فهمتي؟ كنمشي بواحد لا ديستونس كونستونت وكنطلع بواحد لا ديستونس كونستونت، كنعاود نمشي بواحد لا ديستونس كونستونت وكنطلع بواحد اخرى كونستونت. ياك؟ دابا هنا عرفنا كيفاش ممكن ليا نجبد البونت. ياك؟ كيفاش ممكن ليا نجبد البونت؟ نجي لاقا مثلا عندي جوج ديال لي زالتيتود، عندي ديستونس، نعرف كيفاش، فهمتي؟ مثلا يقدر يحط ليا بحال هذا المثال هذا ويقول لي جبد ليا سميتو، جبد ليا البونت اللي عندي هنايا. ياك؟ انا هنايا بغيت نبلونتي، مثلا كيجي كيقول لك بلونتي ليا بونت دو مثلا 2%، مثلا 2%. اشنو كنعني ب 2%؟ يعني جوج متر كل 100 متر. ياك؟ يعني جوج متر كل 100 متر. هذا شنو كيعني؟ بي اشنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا جوج على 100 مضروبه في 100. هذه هي الريلاسيون اللي خصني نعرف. ياك؟ وريني انا فاش كنجي للتيران تيكون عندي هاد الحالات. ياك؟ مثلا انا بغيت نبلونطي هاد البونط هاجي هنايا، اشنو كيخصني؟ كيخصني مثلا النيفو ديالي، وكيخصني الميرا، وضروري كيخصني واحد ليكتور اريير. ياك؟ ضروري كيخصني ليكتور اريير ديما. قبل هادشي كله اشنو كنعرف انا ملي جبت ليكتور اريير؟ كنعرف بلي الدينيفلي، ياك؟ الدينيفلي اشنو كيسوى ليا؟ ليكتور اريير موان ليكتور افضل. ياك؟ ليكتور اريير موان ليكتور افضل. هادي طاف ديال بها لا ما هكا. واخا انا بغيت نبلونطي هادشي هنايا، ياك؟ عندي 100 متر، عندي جوج، يعني هاد البونط اشنو البونط هادي؟ البونط ديال 2%. ياك؟ وممكن ما يعطيكش هادشي، ويقول لك مثلا بلونطي ليا بونط دو 2%. ياك؟ وعطيني كل 10 متر، ياك؟ عطيني كل 10 متر بوان، فهمتي؟ ما يعطيكش كاع لي زالمون هذا. حنا عطينا هذا باش نحاولوا نوضحوا الامور. ياك؟ واخا غادي نمشيو لهنايا، قلنا عندي النيفو ديالي ستاسيونيتو في البوان الاولى اللي هي الزيرو ديالي. اشنو كيخصني ندير؟ خصني ندير واحد لا ليكتور هنايا، واحد لا ليكتور هنا نفرض جات ليا مثلا متر و 90، نفرض هاد لا ليكتور اريير ال سواريه متر و 90. ياك؟ متر و 90 في هاد ليكتور. واخا اشنو هي اول حاجه انا خصني ندير؟ هي نجبد هاد اكس ونجبد هاد ايكغيك ونجبد
هاد الزد انا كنوريك كيفاش تخدم في الامتحان، فهمتي؟ نوريك كيفاش تخدم في الامتحان. اول حاجه قلنا بتجبد اكس، بتجبد ايكغيك، وبتجبد زد. علاش؟ حيت قلنا هنايا كيخصنا لا ديستونس، كيخصنا دي نيفلي، ياك؟ كيخصنا لا ديستونس وكيخصنا دي نيفلي. واخا علاش كيخصني دي نيفلي؟ رجع معايا، علاش؟ غادي دابا نقول لك علاش كنحتاج دي نيفلي. خصني ضروري نلقى هاد الدي نيفلي هذا. اشنو كنعرف في موديلات سومبلابل يعني متشابهين؟ اشنو قلنا ليا؟ جوج، يعني الا بغيت 25 اشنو بغيت نجيب جوج على 100 كتساوي ليا اكس على 25، ياك؟ هذا شنو ب 20 ب 20 25 بجوج 50 مقسمة على جوج هي سميتو قلنا 50 مقسمة على 100 مقسمة على جوج هي 0.5، ياك؟ نتشكلو منها حساب ما فيه شي فرق، حساب ما فيهش شي فرق. اشنو نديرو 50 مقسمة على 100 هي 0.5. دونك اكس عاد شوف معايا، اكس كتساوي 0.5 ماء، يعني الجانب اللي كاين هنايا، الجانب اللي كاين هنايا هو 0.5 ماء. انت ركز معايا، ركز معايا، ضربه حتى بغيتي تلقى راسك راه بلونتيتي البوان الاولى وبلونتيتي البوان الثاني وبلونتيتي البوان الثانيه والثالثه بكل بساطه. ركز معايا، اشنو قلنا؟ ايكغيك عاوتاني نفس الحاجه، بغينا نديرو هنا ايكغيك ولينا انا مشيت من هنا حتى لهنا، ياك؟ دونك 50 غتولي عندي هنا 50 في جوج هي 100 هنا هي واحد، دونك ايكغيك كتساوي ليا واحد، ياك؟ حاجه عاوتاني زد هنا غتولي ليا 75. علاش؟ حيت من هنا لهنا 75، ياك؟ 75 في جوج هي 150 75 في جوج هي 150 مقسمة على 100 هي 1.5، يعني زد كتساوي ليا 1.5 متر، ياك؟ اشنو عندي انا هادو؟ شنو هما هادو؟ اش كيمثلوا ليا؟ شوف دابا راه تحل هاد الشيء مشى. اشنو كيمثل ليا انا؟ اكس يكغيك زد كيمثل ليا هذا دينيفلي، ياك؟ وعندي انا واحد لا ليكتور، هنا ليكتور اريات عندي هادي. دونك اشنو خاصني في هاد العلاقه؟ حيت بهاد العلاقه باش كنامبلونطيها، فهمتي؟ كتكون عندي واحد الحاجه كيف ما قلنا امبلونطي، يعني كنماتيرياليزي شي حاجه في التيران، يعني كنحط شي حاجه في التيران، فهمتي؟ دونك اشنو خصني انا؟ خصني انا ليكتور افون، يعني شحال بغيت نقرا عند هاد البوان وشحال خصني نقرا عند هاد البوان وشحال خصني نقرا عند هاد البوان باش نحقق البونت ديال 2%، فهمتي؟ دونك اشنو عندي انا هنا؟ انا عندي هاد القاعده هادي هكا، الدينيفلي كيساوي ليا ليكتور اريير موان ليكتور افون. انا بغيت ليكتور افون، دونك بغيت نجيب هادي هنايا ونجيبها لهاد الجهه، هي ليكتور افون كتساوي ليا ليكتور اريير موان دلتا اش. هاد القاعده هي باش بغيت نبقى خدام دابا، فهمتي؟ هاد القاعده هي باش بغيت نولي خدام، بغيت نولي خدام اليز ما عنديش شي مشكل، فهمتي كيفاش؟ هنايا ليكتور افون مثلا في البوان الاولى اش عندي؟ ليكتور اريير عندي وحده، ليكتور اريير وحده هي اللي عندي. تمسح هنايا باش يولي هادشي واضح شويه. شوف عندنا ليكتور افون كتسوى لي قلنا ليكتور اريير هي شحال؟ هي 91 موان شحال تجي لي هنايا؟ 0.5، يعني هنا شحال بتكون؟ متر و40. دونك عندها اش خرج لينا هنا؟ متر و40، ياك؟ كي غادي يجيو غادي يحط لامير، شوف فين غادي يحط لامير، غادي يحط لامير هنايا هذا الاكس، وتيقول لي راه ما تقراش ليا متر و40 تقرات ليا اكثر، فهمتي؟ اش غادي يقول لي؟ هذاك اللي واقف عند لاباراي ويبقى تيقول لك هز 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 توصل عنده متر و40 في الفيل نيفلو، فهمتي؟ في الفيل نيفلو فاش يوصل متر و40 يبغي يتزكى تما ديك الساعه انت كتعلم، فهمتي؟ حيت كاين اللي كيامبلونتي هذا البون في الحيط، فهمتي؟ تيكون مثلا هذا هو الحيط وكيبقى شاد لك لامير كيقول لك طلع باش كيقول لك ستوبي تما كدير الدم
واحد الخط فهمتي وكتبقى غادي. هذا بالنسبه للبوان الاولى. يعني انا الليكتشر عندي هنايا ليكتشر افون لا خصني نقرا هنايا هي مترو 40 فهمتي. خصني نقرا مترو 40 انا هنايا نبقى نهز حتى للكاع ياك. بالنسبه للبوان الاخرى الثانيه نفس الحاجه مترو 90 شحال بغيت نقص منها مترو شحال تعطيني 90 سنتيم. يعني شنو بغيت ندير انتم انا لاحظتوا هذا هذا هوريزونتال ياك. انا هنايا بغيت نجي بغيت نبقى نقول ليه طلع حتى الاخر فاش تبان لي انا هنايا 90 سنتيم هنايا 90 سنتيم نقول له ستوب. وديك الساعه غندير تخي ديالي فهمتي هنايا في إيكغيك. نفس الحاجه بالنسبه للزد. يعني انا الا جيت الزد اش كنعاود نطبق نفس الحاجه اللي هي ليكتشر افون. اش بغيت السؤال ديال ليكتشر افون ما كتبدلش عندي اللي هي مترو و90 موان. اش عندي في التينيفلي هنايا انت كتبقى هنايا هذه القاعده. شي فاش كنحسب في الاول التينيفلي ياك كنحسب التينيفلي هو اللي كيعطيني كلشي صافي. وكندير واحد الليكتشر في واحد الميرا فهمتي وكنبدا نفونتي شحال مترو و50 هي شحال هي 40 سنتيم. دونك انا فاش بغيت نجي لهاد البوان هادي انا بغيت نكون معلمها مثلا هنايا فين بغيت نجي ولو كنقول لي طلع حتى تولي كتبان لي 40 سنتيم في الميرا. فاش كتولي كتبان لي 40 سنتيم في الميرا كنقول لي ستوب وكندير التخي ديالي وكنبدا نعلمهم. يعني كيف غادي يجيوني مثلا التخي بحال هكا نعلمهم هكا. اصلا انا نستاسيوني البوان الاول يعني كنت بيناتهم من بعد شي واحد طلع فهمتي كيفاش. هذا بالنسبه للاولى. بالنسبه للثانيه ما ستاسيونيتش انا البوان الاولى ما ستاسيونيتش البوان الاولى. جيت انا ونخرج برا باش نستاسيوني. بالنسبه لهذيك الاولى راه هذه القاعده باش كتخدم. يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه. اول حاجه كتجي لي كتكون عندك ليكتشر يعني لا بالنسبه للتيران ولا بالنسبه للبراتيك فهمتي البراتيك ولا بالنسبه للثيوري نفس الحاجه. هادي راه تحت بزاف ديال المرات يعني ركز معايا فيها حيت راه ساهله بزاف. يعني ما تحاولش تضيع فيها النقاط حيت راه ساهله فهمتي. كتجبدني في الجهه كتجي واحد الليكتشر وكتبقى خدام كتعرف بلي راه هادو نفس الحاجه. هاد القاعده باش كتخدم كتردها على هاد الشكل وتولي خدام مع راسك فهمتي. دونك نمشيو الاخرى الطياره نفس البرانسيب ما كتبدلش شي حاجه. نفس البرانسيب ما كيتبدلش شي حاجه كتبدل غير لو كافاش انا كندير ستاسيوني ولا ما ستاسيونيش. اشنو كنمشي كندير هنا في هاد الحاله هادي شنو كنمشي كندير كنحط الميرا ديالي هنا ياك كنحط الميرا ديالي في البوان الاولى اللي بغيت نعلم وهي اشنو كندير فيها ليكتشر اريا. ديما ليكتشر اريا كنديرها ياك. اشنو كنمشي كنعاود ثاني كندير كنمشي كنحسب هاد اللي يجيني بلي شوف معايا هادشي كيتعاود. شوف هادشي اللي يتعاود اكس يكغيك زد مادام انه نفس الدومين هنايا دونك غيكونوا نفس الفالور. يعني اكس بتساوي لي 0.5 يكغيك بتساوي لي مترو وزد بتساوي لي مترو و50 ياك. نفس الحاجه الا بغيت نامبلونطي انا هنايا انا خارج برا. شوف لاباري فين كاينه انا خارج برا ما مستاسيونيش هنايا. لو بوان الاولى اللي لاصقه ليا الخرج هي فين درت ليكتشر اريا. يعني انت اختار اللي بغيتي دير واش بغيتي دير هادي ولا بغيتي دير هادي. اختار اللي جاتك ساهله دير. جيت هنايا انا ولا ندير ليكتشر ديالي ياك. خصني نبلونطي هادي ونبلونطي هادي ياك. هاد لي بوان هادي ياك خصني نبلونطيهم. اش قلنا تنعرفوا بلي ديال دالاش شنو كيسوى ليا ليكتشر اريا موان ليكتشر افون. ساهله درناها تعيين. انا بغيت ليكتشر افون هي قلنا هي ليكتشر اريا موان دلتا اش ياك. هي ليكتشر اريا موان دلتا اش نكتبها هنايا. ليكتشر افون هي ليكتشر اريا موان دلتا اش. هاي مزيان هكا. هاي اشنو غادي ندير عندي يجيني بلي ياك عندي اللي يجيني فيه عندي ليكتشر اريا. انا نعطيو هاد ليكتشر اريا نعاود ثاني فيها مترو و70 مثلا. ليكتشر اريا فيها مترو و70 ياك. غادي ندير هاديك القاعده نطبقها هادي. اشنو كتعطيني ليكتشر اريا هي مترو و70
نقص من هذا الطاش شنو اللي هو سالب فاصلة 50. اشنو تعطيني؟ تعطيني هنايا سالب فاصلة 20 ياك، تعطيني سالب فاصلة لا تعطيني متر و20، تعطيني متر و20. يعني فاش انا نجي هنا لهذا البوان هادي نفس الحاجه، ممكن نقول ليه هز حتى تولي كتبان لي في الفيلمي بلو، في الفيلمي بلو. ها هو بالنسبه للناس اللي كيدوخوهم هذا وهذا وهذا، هذا هو الفيلمي بلو، هذا اللي كنرجع عليه هكا، هذا هو الفيلمي بلو. هنا فين تيقراو الناس، هنا هذا الوسطاني اللي غادي هكا، هنا فين كنقراو، هنا فين خصها تبان لي هاد الفالور هادي اللي لقيت، هاد متر و20 خصها تبان لي هنايا. غادي نقول لها اسطور، ديك الساعه كيدير هو العلامه ديالو، اما على حسب كل واحد واش كيعلم. كاين اللي كيمشي كيدير حدا الحيط باش كيدير خط في الحيط، كاين اللي كيمشي كيديرها بهضره بالحجر، فهمتي، كيمشي كيديرها بالحجر حتى كتجي هي هادي، تيدير حجرات كذا كيقاد، كل واحد كيفاش كيقاد هاد المسائل، فهمتي. هنايا قلنا الليكتور ديالي، الليكتور غتكون هي متر و20 ياك، خصني نقرا هنايا متر و20 ياك. بالنسبه للاخرى قلنا متر و70 نقصوا منها متر، دونك تكون عندي 70 سنتيم ياك. يعني بغيت نجي لهنايا خصني نقرا الليكتور هنايا بتساوي لي 70 سنتيم، فهمتي. يعني خصني نقول لي عاوتاني طلع نزل شويه كذا تبدا كنلقى فيه حتى كيجيبها لي اكزاكت، ساعات نقول لي علم تما، فهمتي. نفس الحاجه عاوتاني اشنو 70 متر و70 نقص منها متر و50 هي شحال؟ هي 20 سنتيم. دونك هنايا خصني نبقى هاز الميره ديالي تتولي كتبان لي 20 سنتيم، ديك قداك تقريبا، قداك اللي كيبان لي هنايا في الفيل نيفلو. ديك الساعه نقول لي اسطور، فهمتي. ديك الساعه نكونو بلونطينا البونط ديالي، فهمتي. هو على حسب انا اختاريت الدين تاع 2%، ممكن حكيت نتاع 3%، فهمتي. تاع 3% ويقول لك مثلا بلونطي ليا مثلا غير 4 ديال لي بوان في كل 5 متر، فهمتي. مثلا نجيو لهاد الحاله ماشي مشكل، عندنا دوينا في كل شيء. مثلا جا ويقول لك مثلا في 100 متر ويقول لك اسيدي جي ليا 3 ديال لي بوان كل 5 متر ياك، كل 5 متر. وكنعرف انا مثلا قال لي تاع 3% ياك، تاع 3%. يعني اش بغيت نعرف انا بلي راه الديني ديالي فيه 3 ولا ديستونس فيها 100 من هنا لهنا. لا قال لي انا نبونطي ليا 3 ديال لي بوان ما بين البوان والبوان 5 متر ياك. اللي طبقت هو هذاك، يا اما هادي يا اما هادي، بحال فهمتي. يا جيت لهنايا بغيت نشوف هنايا ديك اريا، يا ستاسيونيت هنايا بغيت نشوف من ورايا ديك اريا، فهمتي. دونك هنا ياك شنو غادي يمشي غادي يجي نفس الحاجه، نعتبرها هادي اكس نعتبرها هادي واي نعتبرها هادي زد ياك. اشنو غادي ندير؟ اكس على 5 تساوي ليا 3 على 100. اشنو كيسوى هادشي؟ هي 15 على 100 كتساوي ليا اكس، فهمتي. هي سالب فاصلة 15. يعني خص تكون عندي 15 سنتيم في هاد التيني هذا، فهمتي. تكون عندي 15 سنتيم في هاد التيني وديك الساعه غنمشي كنجي كنطبق عاوتاني هاد القاعده عندي ديك اريا كنكون شايفها نفس الحاجه. عاوتاني بديت هنايا كندير لها لا ديستونس كامله من الجهه ديال لابونط حتى الاخر، ماشي كندير ما بين البوان والبوان. نعاوتاني ندير 5 اكس مقسم على 5، لا ندير هنايا ايكغيك مقسم على 10، فهمتي. باش يكون داكشي كامل عندي. هادشي اللي كاين في البونط راه هادي حاجه مهمه بالنسبه للطياره ولا بالنسبه حتى للبراتيك، حيت كتحط في اغلب الاحيان كتحط نقاط كيكونوا ساهلين دغيا يتداروا في الجيب. دونك هادشي علاش ما بغيناكمش تفرطوا في هاد النقاط. وان شاء الله ولي التوفيق. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.